صباح الخير عليكم العائله، مرحبا بكم في فيديو هذا النهار. جبنا لكم الشقق رخاصين ديال مواليهم. كاينين الناس مزيرين بالبيع، كاينه واحد السيدة مزيره بالبيع الشقة ديالها. المهم حتى الجالية المغربية المقيمه بالخارج راه بداو كيدخلوا وكيبيعوا الشقق ديالهم. يعني الفيديو راه عامر هموز، كملوا حتى التالي وان شاء الله غادي تلقاو داكشي اللي كتقلبوا عليه. ولا عندك حتى انت شي شقه باغي تبيعها صورها، او ارض او فيلا او سيارة صورها وصيفطها لنا في 06 30 50 21 17. كاينه هاد l'appartement هادي طال فيها مولاها 21 مليون و40 الف ريال، كاينه في المجد في طنجه، فيها 50 متر مربع. المهم اللي بغاها راه فيها جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه. كاينه في الضحى الاخلاص، يعني فيها جوج البيوتا وصالون و salle de bain وكوزينه خلاص. كتشوف الجنوب. هادشي اللي كاين اصدقائي. بالنسبة فيها ال balcon، ال parking خلاص. هذه الاطلاله ديالها كيف ما كتشوفوا. رقم الهاتف ديال مول هاد l'appartement 06 62 51 89 48. نشوفوا الهمزة الموالية. كاينه هاد l'appartement في طنجه، في المرس واحد في طنجه. هذه كتباع ب 32 مليون. شقه جات في الطابق الثالث، troisième étage كيف ما كتشوفوا. فيها 56 متر مربع، جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه. المساحة اللي فيها 56 متر. اللي بغى هاد l'appartement غيتواصل ب 06 30 83 44 14. وبالنسبة للمنزل راه R+3 كيف ما شفتوا. كاينه هاد l'appartement زوينة الاصدقاء، شوف كي دايرة تبارك الله. الثمن غير 32 مليون، الثمن 32 مليون وفيها المفاهمه. فيها 81 متر مربع، جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه. قريبه بواحد دقيقة عندك على التريبينه. المساحة 81 متر. المهم اللي بغاها يتواصل مع مول هاد السيارة او هاد الشقة عفوا 06 63 54 80 30. بغيت غير نقول لكم راه عندنا محتوى خاص بالسيارات. الا دخلتوا غير اليوتيوب ولا الجوجل كتبوا بدون سمسار غيطلع لك هنايا الموقع، راه فيه سيارات، شقق، العقارات بصفة عامة. وكاين القناة ديال اليوتيوب، وكاين ال page فيسبوك راه تقريبا فيها 175 الف متابع كيف ما كتشوفوا. راه فيها les étoiles 5 على 5 تبارك الله. راه كاع الناس يعني كيقيمونا وكيثيقوا فينا. بالنسبة لقناه السيارات ما كرهتكمش كلكم تدخلوا تابوناو فيها، بغيناها توصل ل 100 الف متابع، ما بقاش بزاف وتوصل. تابوناو باش توصل ان شاء الله وتفيريفيا. ولا كتعرفوا شي حد باغي يبيع شي حاجة قولوا له يتواصل معنا في 06 30 50 21 17. وحنا راه الاشارة ديالكم، اي حاجة بغيتوها كتبوها لنا في التعليق. الا ما لقيتيش الشقة اللي كتقلب عليها كتبها لنا في التعليق باش نجيبوها لكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. كاينه هاد l'appartement في الولفه في كازا كتباع ب 29 مليون ونص. هذه هي l'appartement مصلوحه مزيان، فيها جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه، وجات في ال quatrième étage. رقم الهاتف ديال مول هاد الشقة هادي، الدار قريبه لكل شيء. تواصلوا ب 07 62 99 16 91. الهمزة الموالية. كاينه هاد l'appartement في الولفه في كازا كتباع ب 29 مليون، فيها جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه، جات في ال troisième étage. رقم الهاتف ديال مول هاد l'appartement 06 79 20 56 07. هادي بارطما في بن سوده في فاس كتباع ب 24 مليون. فيها بيت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه، المساحة 45 متر مربع. رقم الهاتف ديال مول هاد l'appartement عجبتكم تواصلوا ب 06 60 14 40 71. l'appartement الموالية متواجدة في طنجه، هذه كتباع ب 36 مليون، فيها 56 متر مربع، جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه، جات في ال troisième étage. بالنسبة لرقم الهاتف ديال مول هاد l'appartement 06 50 17 00 02. كاينه هاد l'appartement في برشيد كتباع ب 30 مليون، فيها 60 متر مربع، 4 البيوتا فيها، وصالون وحمام وطواليت وكوزينه، جات في ال troisième étage. رقم الهاتف ديال مول هاد l'appartement 06 45 50 97 19. الهمزة الموالية. هادي appartement في ابواب مراكش كتباع ب 29 مليون، فيها جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه، جات في ال quatrième étage. بالنسبة لرقم الهاتف ديال مول هاد l'appartement 06 63 29 63 77. كاينه هاد l'appartement في سيدي مومن في كازا كتباع ب 39 مليون، فيها 60 متر مربع، جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت وكوزينه. رقم الهاتف ديال مول هاد l'appartement شوفوا لا عجباتكم تواصلوا ب 06 99 23 33 61. وكاينه هاد l'appartement في مدينة جديدة كتباع ب 28 مليون، فيها جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت وكوزينه. رقم الهاتف ديال مول هاد l'appartement 06 82 08 13 70. وكاينه هاد l'appartement متواجدة في الخميسات، كتباع ب 40 مليون، فيها 85 متر مربع، جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت وكوزينه. بالنسبة لرقم الهاتف ديال مول هاد l'appartement، تواصلوا ب 06 71 99 44 00. l'appartement الموالية كاينه في عين السبع في كازا، هذه كتباع ب 38 مليون، فيها جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه، جات في ال quatrième étage، جات deux façades. رقم الهاتف ديال مولاها 06 35 62 08 31. l'appartement الموالية متواجدة في عين حروده، كتباع ب 39 مليون، فيها 45 متر مربع، بيت، صالون، حمام، طواليت وكوزينه. رقم الهاتف ديال مول هاد l'appartement 07 15 94 48 42. اما الهمزة المواليه، appartement كاينه في مدينة سطات، كتباع ب 40 مليون، فيها جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت وكوزينه، جات في ال troisième étage. رقم الهاتف ديال مول هاد l'appartement 06 71 49 75 35. وكاينه هاد l'appartement في بوسكوره، كتباع ب 25 مليون، فيها جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه. الشقة مشمشه في الطابق الاول. اللي بغاها المهم غيتواصل ب 06 58 76 50 04. الهمزة الموالية كاينه هاد l'appartement في حد السوالم، كتباع ب 29 مليون، فيها 70 متر، ثلاثة البيوت، صالون، حمام، طواليت وكوزينه. رقم الهاتف ديال مول هاد l'appartement 07 71 53 22 83. وكاينه هاد l'appartement في مارتيل، كتباع ب 30 مليون، فيها جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت وكوزينه، جات في ال quatrième étage. رقم الهاتف ديال مول هاد l'appartement 06 66 94 09 83. كاينه هاد l'appartement في ايت ملول، كتباع ب 28 مليون، فيها بيت، صالون، حمام، طواليت وكوزينه. رقم الهاتف ديال مول هاد الشقة هادي 07 05 11 55 17. كاينه هاد l'appartement في بوسكوره، كتباع ب 34 مليون، فيها جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه، جات في ال deuxième étage. رقم الهاتف ديال مول هاد l'appartement 06 58 76 50 04. هادي appartement كتكرا ب 2500 درهم في النواصر، فيها 70 متر، جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه، جات في ال deuxième étage. رقم الهاتف ديال مول هاد l'appartement 06 93 45 49 14. وكاينه هاد l'appartement في عين الشق في كازا، كتكرا ب 2300 درهم، فيها جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه. رقم الهاتف ديال مول هاد l'appartement 07 18 52 91 60. وهادي appartement كاينه في سيدي قاسم، كتكرا ب 1600 درهم، فيها جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه. رقم الهاتف ديال مول هاد l'appartement، شوفوا لا عجباتكم، 07 18 34 23 71. كيف ما قلت لكم الاصدقاء، الا عندكم شي شقه باغيين تبيعوها او تكريوها او ترهنوها او ارض او فيلا او فيرما، يكفي انكم تصوروها وتصيفطوها لنا عبر الواتساب ندوزوها لكم. رقم الواتساب ديالنا هو 06 30 50 21 17. وعيد 06 30 50 21 17. كاينه هاد الشقة في عين الشق في كازا، كتكرا ب 2500 درهم، الشقة مصلوحه مزيان، فيها جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه، جات في ال deuxième étage. تسبقوا له مليون كيقول مولاها، 10000 درهم تسبيق. اللي بغى هاد l'appartement غيتواصل ب 07 75 21 33 48. l'appartement الموالية كاينه في برشيد، كتكرا ب 2200 درهم، فيها جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه. رقم الهاتف ديال مول هاد l'appartement، شوفوا لا عجباتكم، équipée كيف ما كتشوفوا، مولاها مصوره التصويره هذه. تواصلوا ب 06 81 00 01 24. اما الشقة الموالية فهي appartement في المحاميد في مراكش، كتكرا ب 2500 درهم، فيها جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت وكوزينه. رقم الهاتف ديال مول هاد l'appartement 06 61 18 37 36. كاينه هاد l'appartement في كازا، كتكرا ب 2500 درهم، فيها مساحة كبيرة تبارك الله فيها، يعني chambre. هادي لا، هادي ديال كازا كاينه في quartier des hôpitaux في كازا، كتكرا 2500 درهم، chambre، يعني chambre équipée كيف ما كتشوف الاطلاله ديالها. المهم اللي بغات chambre راه كتكرا ب 2500 درهم في مدينة الدار البيضاء. رقم الهاتف ديال موالين هاد l'appartement او هاد ال chambre 06 61 17 98 64. الهمزة المواليه. كاينه هاد l'appartement في مدينة جديده، في ال centre، كتكرا ب 2100 درهم، فيها ثلاثة البيوت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه، جات في premier étage. بالنسبة لرقم الهاتف ديال مول هاد l'appartement، تواصلوا ب 07 04 13 19 83. الهمزة المواليه. كاينه هاد l'appartement كاينه في بني مكاده القديمة في طنجه، كتكرا ب 1750 درهم، فيها جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه، جات في premier étage. بالنسبة لرقم الهاتف ديال مول هاد l'appartement، تواصلوا ب 07 75 07 88 34. الهمزة المواليه. كاينه هاد l'appartement في حي النهضة في الرباط، كتكرا ب 2200 درهم، فيها بيت، صاله، حمام، طواليت، كوزينه، جات في troisième étage. المهم اللي بغى هاد الاستوديو غيتواصل مع موالين هاد الاستوديو، تواصلوا معاهم ب 06 09 90 19 40. اعيد: 06 09 90 19 40. الاصدقاء، كنشكركم على حسن المتابعه. الى عندكم اي سؤال، اي استفسار، حنا الاشارة ديالكم، كتبوا لنا في التعليق تحت الفيديو من سيارة او شقه بغيتو نجيبوا لكم في الفيديو القادم بحول الله. كيف ما قلت لكم، حنا التخصص عندنا السيارات، عندنا الشقق، المحلات، الاراضي، الفيلات، الفيرمات، يعني اي حاجة من هذا القبيل. عندكم باغيين تبيعوا موتور، كذلك الدراجات الكهربائيه، تروتينيتات، عندك شي اشهار، عندك شي محل الحوايج ولا ديال السبرديلات ولا السباط ولا اي حاجة باغيين نديروا لهم اشهار، يعني صوروا وصيفطوا لنا، ان شاء الله نديروا لكم اشهار بحول الله. بالنسبة للرقم الواتساب، اعيد: 06 30 50 21 7.